حبيب، أنت آخر حبيب، ما ظن لو تغيب عيني بعدك تنام. أنت أول حبيب وأنت آخر حبيب، ما ظني لو تغيب عيني بعدك تنام. هذا آخر كلام بالعشق والغرام، والله بعد عيونك على الدنيا السلام. هذا آخر كلام بالعشق والغرام، والله بعد عيونك على الدنيا السلام. انت أول حبيب وانت آخر حبيب، ما ظني تغيب عيني بعدك تنام. انت أول حبيب وانت آخر حبيب، ما ظن لو تغيب عيني بعدك تنام. شو نسوي؟ الوداع، الوداع عشان انت حبي الوحيد وانت دم الوريد وانت حلمي السعيد، انت مسك الختام. انت حبي الوحيد وانت دم الوريد وانت حلمي السعيد وانت مسك الختام. يا ابو قلب الحنون انت ضي العيون، انا احبك جنون عشقي حتى النيام. يا ابو قلب الحنون انت ضي العيون، نحبك بجنون عشقي حتى النيام. الله يهديك يا يزن، والف مبارك ابو يزيد. بمعي الدار ابو يزيد الله جمعنا، حسبنا الماضي والحاضر جمعنا. بمعي الدار ابو يزيد الله جمعنا، حسبنا الماضي والحاضر جمعنا. يا ربي يا ربي ابو جهاد. يا ربي ايامنا وافراحنا ونجاحنا وجمعنا، طويل الظل هم الشباب والطياب والاحباب. يا يما يا يما يا يما يا يما. يلا افتحوا دارنا تنشكر للمعزومين، يلا افتحوا دارنا تنشكر للمعزومين، ومبارك ناجح يا زان، ومبارك لكل الناجحين. واليوم ناجح يزان، نشكر رب العالمين. يلا شوية لفة ولوين خلينا نودع. يلا افتحوا دارنا تنشكر للحاضرين، يلا افتحوا دارنا تنشكر للحاضرين. جاي يا يزن، يزن جاي. باسم عم ابو يزيد نشكر كل المعزومين، شكر عم ابو يزيد باسم كل المعزومين. وان شاء الله عالدكتوراه بدنا نغني اسبوعين، ان شاء الله عالدكتوراه بدنا نغني الاسبوعين. فشي في الحياة صعب على رب العالمين، فشي في العمر صعب على رب العالمين. الله حي عدي الصديق الحبيب، وهذا عدي الغالي ابن الناس الطيبين، هذا عدي الحبيب صديق ومر السنين. واهل الحارة الشرقية الهم احنا ممنونين، واهل الحارة الشرقية الهم احنا ممنونين. وعتسجيلات الحفرة كل موقعكم لاوين، عتسجيلات الحفرة كل لاوين. ايوه بتشوفونا بالحفرة موقع تسجيل فلسطين، شوفونا على الحفرة موقع في باكا فلسطين. وشكرا من ابو يزيد لكل المبسوطين، شكرا من ابو يزيد للي النا مبسوطين. ابو البيت وبنشكر لدار البيك يلي عنا سهرانين، بنشكر لدار البيك يلي معنا سهرانين. هلا وحنا رجالك يا روسي وعالسلاح مدربين، وحنا رجال ابو عزام عالسلاح مدربين. ايوه الون خانة يا ابو فارس بتلك اسود. شكرا من ابو يزيد للشباب الطيبين، شكرا من ابو يزيد شباب. الله حيهم الحفرة، الله حيهم. وعتسجيلات الحفرة بتلاقونا موجودين، عتسجيلات الحفرة بتلاقونا موجودين. وهيك خلصنا الطخطخة، خلصنا ال M16، هيك خلصنا الطخطخة وفبينا ال M16. شكرا باسم ابو يزيد لكل العن مبسوطين، شكرا باسم ابو يزيد للي عنا فرحانين. وشكرا للاساتذة ولكل معلمين، شكرا للاساتذة ولكل معلمين. كل التحيات للسيد والسيد سليم. وهلا في اهل عزون جيران مر السنين، هلا في اهل عزون. المأذون جيران عمر السنين. ابو الياسر وزاغرتي له يا امه ورش ورود ورايحين، وافرحي يم اليزيد ورش ورود ورايحين. ولأهل الزركة الحساين وديها من فلسطين، لأهل الزركة أبو الجود وديها من فلسطين. عاش أبو الجود. الأولاد أبو نافذ الواكد الله حيهم. ويلا افتحوا دارنا احنا الدشي هادي، يلا افتحوا دارنا الحمد لله عالشي هادي. كف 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 كف. هلا ومبارك يا ابو يزيد فرح اولادك واولادي، ومبارك يا ابو يزيد فرح اولادك واولادي. وبكره عند ابو صبحي الفرحه جنب العيادي، بكره عند ابو صبحي السهره بجنب العيادي. عياده الدكتور احمد الفريد المخازن. ولجل عيونك حمودي جاي يغني جهادي، لجل عيونك حمودي جاي يبارك لك جهادي. وزغر دنيا خواته وحطوا الورد بكلادي، زغر دنيا خواته وحطوا الورد بكلادي. يلا افتحوا دارنا تنحيي للمحبين، يلا افتحوا دارنا تنحيي للمحبين. وباسم عم ابو يزيد منبارك للناجحين، باسم عم ابو اليزيد مبارك للناجحين. يلا افتحوا دارنا الجيوسي في الصدارة، يلا افتحوا دارنا الجيوسي بالصدارة. واليوم فرحنا في يزان مؤدب ونوار، اليوم فرحنا في يزان هذا الشاب النوارة. وإن شاء الله بتتخرج دكتور وبتلبس النظارة، وإن شاء الله بتتخرج دكتور وبتشخص بالنظارة. ويعيش أبو علي ويعيش اسمه أسرارة، ويعيش أبو علي ويعيش اسمه أسرارة. وحيي لأهل بكا وإخواله أحلى جارة، حيي لأهل بكا إخواله يمين ويسارة. يخلف عليكم جبار الله خيركم، يخلف عليكم جبار الله خيركم. ولا عجبنا فيها الضيعة غيركم، ولا عجبنا فيها البلد غيركم. يخلف عليكم يا أهلي وجيوسي، يخلف عليكم يا أهلي وجيوسي. ناجح يا زان يما الثانوي، ناجح يا زان يما من الثانوي. يا خواته بالله زغرودي، يا خواته بالله زغرودي. يزيد يا شيخ العلي، الدكتور يزيد يا كبير العلي. فرحنا بيزن وعقبال النشمي، فرحنا بنجاحه وعقبال النشمي. شكرا يا أهلي بالحارة الشرقية، شكرا يا ربعي بالحارة الشرقية. الله يعطيكم العافية الجميع. بالنيابة عن عمي أبو يزيد نشكر حضوركم بهالفرحة الحلوة الجميلة. إن شاء الله يا رب دائما الأفراح في بلدنا الحبيب.